السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحمد وهزرتين رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم راح نلعب فورتنايت، راح نشوف ال season الجديد وراح نستكشف ال map ونستكشف الأسلحة الجديدة وطرق اللعب وإيش الأشياء الجديدة في اللعبة وإيش الأشياء اللي انحذفت. بدون ما نطول أكثر لأن الفيديو أصلا طويل، لا تنسوا ال like ولا تنسوا كود ال shop HZD، حطوه قبل ما تشتروا ال battle pass، بتدعموني بشكل جدا كبير. بس اترككم مع باقي الفيديو. طبعا أول ما تفتح اللعبة راح يطلع لكم زي حدث انتم بتقدروا تلعبوه قبل ما تخش على القائمة الرئيسية، قبل ال battle pass، قبل كل اشي. افهمكم القصة اللي صارت. خلينا نشوف الحدث مع بعض. If I don't stop this, it could destroy all existence. You have your orders. Now get out of there. I'm gonna do what we should have done from the very start. I'm going to the 7th. You took an oath. You're betraying everything we stood for. يعني بتقول له اهرب، بتقول له اهرب ولا لا انا بدي انقذ العالم يعني. وقعت منه الكرة هاي. 99 damage بس. بتقول له ما تلحقهم، ما تلحق السبعة. شو دخل game عادي هذا قاعدين بتفايتوا. كيف هو اللي pump shotgun. شحنة جديدة. الله عليك يا كريتوس. الموزة. فجر. هو ال minigun شكله رجع على المي طلقة الرشاش. الصاروخ. ايش بعمل؟ بفجرها يعني ولا كيف؟ شو هاد ميزة؟ Unbelievable. It actually worked. Okay. وهذا ال Visitor، هذا ال skin اللي اخذناه بال season الرابع وال season العاشر. I know you have no reason to trust me, but oh no. Hang on. Let's talk. Let's talk. راح. ايش ماله؟ يا ساتر. I can get you to Jeno. And the sisters? I can get you all of them. مين جينو؟ But I need your help to fix that. You have a deal. For now. Oh, that's very reassuring. Time to get to work. كيف بدنا نصلحها طيب هاي؟ اتفقوا انه يساعدوا يلاقي جينو واخواتها يعني، بس مش عارف مين هم جينو. لا تخلينا ندمع. We don't have much time. Looper. هذا انا. Never mind. Look sharp. We're saving reality. كيف طيب؟ ايش نسوي؟ What did you do to the zero point? It wasn't me. There was an accident. With this level of entanglement, I don't know if I can fix it. We're not giving up. Who said anything about giving up? Stand by. شوف. Once the zero point starts to bloom, there's no going back. We've got portals. Not good. فتح البوابات. Those aren't portals. Reality is breaking down. So, we should close them? What do you think? Yep, gotcha. We're on it. وش فيها بده يسكرهم. Okay. Got it. Instability will only get worse from here. Watch out for reality waves. Copy. We'll keep watch. Reality waves can change anything in a blink. What? وين راح؟ That was a big one. Everything تحول all right down لفراشة. there? I'm a butterfly now, so شو ال skin هذا معي؟ والله رهيب. I guess ياخذ you're هاي. up. I'm gonna need you to be my eyes and ears and arms كيف تحول and legs. الفراشة هذا؟ You're gonna have to close those portals. Can you handle it? Okay بدنا نسكر ال portals Ah, of احنا. course you can. كيف؟ Start at the top and work your way down. Okay nice، ما تحولنيش الفراشة انا الثاني. There is no way this is good. Damn، زي الوردة But صارت. it is beautiful. اه والله beautiful. Good work. ايش نسوي طيب؟ وين But I'm gonna الثاني؟ need more time. هاي فوق. Keep going. والله نمشي لهناك. I see three more portals, but that next one is really far. I wish we could. Whoa, whoa, whoa. في واحدة اقرب من هاي. I can teleport? ايش فيه؟ ايش فيه؟ Get down! What، قاعدين بتفايتوا. Gonna need to find a way past the hunters. قاعدين بتفايتوا. شو ال skin هذا؟ Actually, never mind. شو هذا ال skin؟ You look زي الدجاجة. amazing. انا amazing، الله ياخذك. انسكر هاي. This is the first time I've really seen it. We need to move faster. I can't keep this up forever. Hang on! I'm getting us to that third portal. راح قاعد بعمل له portal. ولا شو هذا؟ The wolves are new. شو ذئاب؟ Whoa! قاعد بعمل له Most realities are teleport. breaking through. We gotta keep moving. ال map كله ضباب. هاي Tilted. Reality wave! Thank you, Bucks. Thank you, Bucks. Thank you, Bucks. Damn يا skin، ايش هذا ال skin؟ I feel like Nice reality والله. doesn't like me. What Tilted وين؟ انا كنت شايف Tilted صح ولا متهيألي؟ How are we ولا looking up تغيرت there? هسه؟ It's too much. You have to keep going. زي كنا Only رجعت got one بالزمن left. او Hold on! زي الوردة. Got company! رجع طيارات. بس يا ايو ايو One of those انا بقدرش reality ابني. waves right about now! ايش اسوي؟ اموت انا. طيب هيك. Well done. شو بالنسبة؟ Look at you running around, not being a butterfly. Must be شو nice. حولهم لدجاج؟ هاي ال port الأخير. Damn يا المنظر. شايفين يا جماعة Tilted، Tilted هناك شايفين؟ That's the last one. I think we got it. Whoa, that's إيه. intense. Okay, this next step is critical. Everything okay up there? It's not enough. I can't stop it. ايش نسوي But I might طيب؟ be able to contain the blast. You must be sealing yourself in. You don't have to do this. ايش قاعد ببني؟ ايش قاعد ببني؟ Not leaving until this is done. He needs our help. Come on. والله الموسيقى دايم والله. ايش اللي قاعد بيطلع هذا قدامي؟ اطلع فوق. هي قاعد بيطلع صخور بوجهي. دايم الموسيقى. ال Tilted تتحول زي كأنها Tilted قديمة. Okay خلينا نشوف شو بيسوي هذا. زي كأنه بنى عليها بناية انه يسكرها يغطيها يحميها يعني. هي هون. اذا ندخل معه بلش. Drones, we won't Oh, get another رجعوا. chance. You need to seal off the zero point and overload the device. Overload the device. I'll be trapped in the loop. راح. We'll both have to find our way back. No matter what happens, do not give up. I will find you, and you will tell me everything. You have my word. Here we go! يعني هيك قاعد بحميها هو. كله هيك بنعلق بال loop، بنعلق بالدوامة يعني. اتوقع خلص. okay خلينا نشوف ال battle pass، نظرة سريعة على ال battle pass. هذا skin جونز وستيف، اتوقع له اكثر من style، ما اتوقع بس هذا ال style. هاي رقصة. okay اللي بعده. هاي ايش هاي الشنطة؟ اوه skin لارا كروفت، والله nice skin، والله جميل. ايش قصة الشنطة؟ ما علينا. ما لقيت رقصات احلى يعني. هذا كمان style skin لارا كروفت الاول احلى والله. هذا skin جديد ترانا، والله حلو نوعا ما حلو. هاي كمان رقصة شدة حلوة هاي والله، حلوة والله. هذا كمان style ال skin، طلع شعرها كيف. okay اللي بعده pickaxe. نطلع اللي بعده نظرية. هذا skin علاء الدين، هذا اتوقع كنت العب منه، بس هذاك style اللي العب فيه، بس هذاك style ثاني. هاي ايش هاي؟ damn حلوة والله هاي، بس built in هاي، هاي حلوة بتقدر تمشي فيها، بس هذا ال skin بيقدر يسويها بس. okay هاي skin دجاجة. okay دايما بال battle pass لازم يكون في skin خرا. damn beatbox والله رهيبة هاي، والله رهيبة. هذا نفس skin دجاجة. حرام ياخذ هذا ستايلين، حرام style واحد كثير عليه. المظلة والله جميلة. هذا ايش هذا اللون؟ والله جميل جدا. ال skin شكله جميل كمان، والله حلو. بس لو في style ثاني اتوقع له style ثاني. هذا ال pickaxe غريب شكله ال pickaxe. ايش رقصة؟ damn حلو والله الرقصة، مش built in احلى كمان. اي skin بقدر اسويها. هذا كمان style جميل والله. اوه يا المظلية حلوة هاي. اتوقع هي نفسها لما تكون لابس الظهرية هاي بتتحول لمظلية وانت نازل. طيب pickaxe. هذا skin يومية خلصنا. مش حلو ابدا، مش حلو. ايش الرقصة؟ okay بفك عنها. لا بس على الراس، لا لا مش حلو، ما عجبني كثير. okay في اشياء كمان. ايش هاي الرقصة؟ هاي لارا كروفت يما. okay اللي بعده لارا كروفت، هاي اقدم نسخة، هاي نسخة التسعينات. okay الدجاجة والله خسارة تصمموه هذا، خسارة تتعبوا في تصميمه. damn يا ال skin والله رهيب هذا، هذا جدا رهيب والله. البول الازرق تقدر تحوله انه يصير يطلق زي النار يعني. epic باستخدام الكاز او باستخدام تبعت الذباب هاي، او انك تحوله لقنبلة زي اللي هي قنبلة الطقعة اللي بتخنق. هاي باستخدام هاي بتاخدها من الضفادع لما تقتلهم، او هاي بتصيدها السمكة. لازم 3 من هاي او واحدة من هاي. زي ما انتم شايفين لما تكسروا بعض السيارات مش كلهم بتاخذوا هاي الحديد. هاي بتقدر تحول من سلاح لسلاح عن طريق اللي هي هاي. نجمع منها طبعا لازم 4 عشان تحول السلاح. هاي كمان واحدة، هاي كمان واحدة، باقي لنا واحدة. okay يا جماعة احنا 4 هسه. هسه هذا ال shotgun تقدر تحوله ل pump، بس اذا طورت ال pump ما بتقدر تطوره زيادة او انك ترجعه لل makeshift، بضله زي ما هو. انت اذا معك epic او يعني من هذا ال pump ال shotgun هذا معك epic او ازرق تقدر تحوله لازرق او ذهبي طبعا. تمام زي ما انتم شايفين بحوله pump epic. خلينا نجربه. هي باخذ 4 بس. هاي craft بزقه قدامك يعني pump epic زي ما انتم شايفين. هي الفكرة حلوة بس فكرة الأسلحة إنه كثيرة، فيش أسلحة قديمة ما عجبتني. إنه الأسلحة أغلبها الأسلحة الجديدة بس، صعب تلاقي أسلحة قديمة على الأرض. طبعا هون هذول كله هذا ممكن تحصل منه ال material هاي زي ما انتم شايفين. هاي أي إشي بتكسره هون بتحصل منه ال material. طبعا واحدة بس، ممكن أنت تسهل العملية كلها. ها يعني إذا بدك تطور كل أسلحتك انزل هون أنت. زي ما انتم شايفين أي شي بتاخذه حيعطيك material. صار معي 10. ها. okay هذا بيطور، هذا ممكن تطور سلاحك فيه بس عن طريق الذهب يعني. طبعا زي ما انتم شايفين جبت الغاز هذا النار، بتروح عند هذا بتروح على ال crafting، راح يقول لك انك تقدر تحوله للنار. خلينا نجرب نعمل زي ما انتم شايفين صار يطلق نار. لما تطلقوا على اشي بيحرقه، طبعا على الخشب مش على الحجر. زي ما انتم شايفين بيحرق، يعني اذا كان في fight تقدر تحرقه، وطبعا بدمج الاشخاص يعني كمان. الطلق اللي بيستخدمه هو طلق الاسهم، يعني مش طلق shotgun او طلق RPG او اشي، بس الاسهم اللي بتلاقيها على الارض. طيب نجرب عليه هذا قديش بدمج. على سبيل المثال headshot 136، 68 body و136 headshot. خلاص يا طيب، خلاص يا سفينة. جربنا ال pump 140، 132، 102. والله nice يا pump. هاي تفضح. لا مش تفضح هذا. okay هاي بتقدر تاكلها، هاي بتهيلك 15، هي الابيض بس. okay هاي ال cuttlefish هاي بترميها هي زي القنبلة، بس تطلق عليها بتتفجر. اتوقع بدمج 100، لا 35 بدمج. نعم 35 بدمج. شايفين؟ okay قتلناه. هسا الاشي اللي بينزل منه هذا اللي هو stink تبعت الريحة، هاي بتقدر تحولها لسهم بتطلق هاي الريحة. شايفين؟ هذا هو، هو هذا. فهذا بتحول، خلينا نلاقي سهم بفرجيكم كيف. هاي لقينا واحد سهم ازرق. طبعا هذا primal هذا. هسا هذا ايش نقدر نحوله؟ نقدر نحوله stink بهاي الاخدام الضفدع. خلينا نجرب. زي ما انتم شايفين لما تطلق على اشي، لما يصير هاي الريحة، تطلقش قبل الريحة، يعني زي هيك على الفاضي، بس لما تصير هاي تطلع الريحة هيك تطلقها stink. طيب خلينا نحول mechanical. زي ما انتم شايفين بنحول السهم ل mechanical، بس ناقصنا شوي برضه. طبعا هذا ال mechanical تقدر تحوله لنار، بصير يتفجر تفجير زي ال RPG، او انك تحوله shockwave يصير يطيره، بس لازم 6 قنابل او حبتين shockwave. ان شاء الله نلاقي فيه shockwave. okay nice، هي shockwave. زي ما انتم شايفين تيجوا عليه هيك تحطوه على craft. طبعا مش راح يستخدم ال shockwave نفسه عشان يطير، يصير بس زي هيك، زي ما انتم شايفين هيك، خليه يحمى بطيرك. طبعا راح يستخدم بس طلق السهم، يعني مش راح يستخدم النفس هيك. والله فكرة رهيبة عجبني. يعني تقريبا shockwave لا نهائي معك. هي دجاجة جماعة، الدجاجة هاي تقدر تعملها زي glider زي ما انتم شايفين، تقدر ترميها. بس لا احنا بدناش نرميها، نعملها glider. دقيقة دقيقة دجاجة باش نطير. هادي شايفين كيف تخليك تطير، يعني لما تهبط من مكان عالي بتقدر تحتمي فيها، يعني مش راح تموت زي ما انتم شايفين. فكرة حلوة بس غريبة. طبعا إذا ترميها يعني مش راح تدمج اشي يعني على الفاضي. بس جميع الأسلحة اللي انضافت اليوم تقدر انك انت تطورها عن طريق جمع عظام الحيوانات. بتلاقي حيوانات كثيرة طبعا بال map، تقدر انك تقتلها وتاخذ منها عظام. كل حيوان تقتله بتاخذ منه عظمة واحدة يعني، او انك تحولها لأسلحة من الأسلحة القديمة، مثلا ال shotgun الجديد تحوله لل shotgun pump عن طريق انك تجمع موارد اللي هي بتكون حديد. هذا الحديد بتقدر انك تطور فيه او تحول فيه ال shotgun الجديد ل pump، او ال AR الجديد ل AR عادي او SCAR مثلا حسب الندرة اللي معك. الاسلحة القديمة اللي معك ما بتقدر تحولها لأسلحة جديدة، بس تقدر انك تطورها عن طريق الذهب زي ال season الماضي يعني. الأسهم أقل ندرة فيهم هي الندرة الأخضر، بس الأخضر هذا على الفاضي يعني ما راح تستفيد منه إشي أكثر من إنك بس تقتل حيوانات مثلا فيه. أما إذا بتطوره راح تطوره للون الأزرق. في منه نوعين، النوع الأول ال primal والنوع الثاني ال mechanical. ال primal بتقدر تحوله إنه يطلق النار مثلا، أو إنه يطلق القنابل الطقعة. ال mechanical تقدر تحوله إنه يصير متفجرات عن طريق إنك تجمعه مع 6 قنابل، أو إنك تحوله ل shockwave launcher عن طريق إنك تجمع 2 shockwave وتدمجهم مع بعض. okay بس شباب، هون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى يكون الفيديو عجبكم والشرح عجبكم. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا زر ال like بتدعمني، وإذا مو مشترك اشترك، واكتبوا لنا تحت في التعليقات شو رأيكم عن ال season الجديد، شو الانطباع المبدئي اللي أخذتوه عنه، كيف شايفين طريقة اللعب الجديدة. وبس إذا حابين تدعموني أكثر لا تنسوا كود ال shop 3 حروف بس HZD، استخدموه قبل ما تشتروا ال battle pass، تدعموني بشكل جدا كبير. بس شكرا لكم ومع السلامة.